يقول ابوك قبل الله مع الوقت يبلاك، قدم لها الطاعة واحسن تأدبك، وصاك ربي والنبي فيه وصاك من قبل لا يوصيك بغلى قرايبك، بتشوف كانك حي ناتج سواياك، لذلك احرص قبل ربي يعاقبك، اسعى وقل يا ابوي ادور رضاك، وما جيتك الا ودي اسمع مطالبك، ولا تصد لا طراك باسمك وناداك، قل سم وامر لا تلقيها غاربك، وش عاد لو يامرك دايم وينهاك، عيب بوجه ابوك تعقد حواجبك، هذا ابوك اللي من المهد رباك، حتى قوى عودك وخطت شواربك، ما تشرب الماء بيمناك، كم جيت له ضامي وبيديه شربك، يشيلك إن شافك تعثرت بخطاك، يخاف حتى من المشي لا يتعبك، حتى الحكي لا من تلعثم به شفاك، يعلمك نطق الحروف ويدربك.